मोहम्मद बिन बख्त आगा, छोटा बच्चा माशाअल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। موضوعي في هذا الحفل المبارك بيان عظمة القرآن الكريم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في سورة إسراء: قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. وقال تعالى: الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب وجعله هدى ورحمة ونورا للعباد. فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل في السر والعلن، فهي وصية الله للأولين والآخرين. قال الله تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. سورة النساء 131. أيها الأحبة في الله، القرآن الكريم كلام الله غير مخلوق، وإنه لتنزيل رب العالمين، نزل به الروح الأمين على قلب سيد المرسلين بلسان عربي مبين. قال الله تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. سورة إسراء. القرآن الكريم هدى ونور وشفاء ورحمة وفرقان، عز لمن عمل به وذل لمن أعرض عنه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. رواه البخاري. وقال أيضا: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. رواه مسلم. أيها المسلمون، إن القرآن ليس للتدرج في الرفوف فقط ولا للتزيين في المناسبات، بل هو منهج حياة ودستور أمة، من أخذ به نجا ومن تركه زل وهلك. وقال عثمان رضي الله عنه: لو طهرت قلوبنا ما شبعنا من كلام الله عز وجل. فيا أهل القرآن، كونوا ممن قال الله فيهم: الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به. سورة البقرة 121. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم. ये बच्चे हमारे मदरसे की करीम है, अल्हम्दुलिल्लाह। आप सब ने दुआ करनी है, अल्लाह इस मदरसे को तक कायम रखे और हर घर से और हर हसद के हसद से महफूज रखे। और अल्लाह रब्बुल इज्जत हमारी काविशों को सिर्फ और सिर्फ अपनी रजा और अपनी खुशनुदी के लिए कबूल फरमाए।